المرأة شو تحب؟ المرأة وخصوصا العراقية تحب الرجل أو الشخص اللي شخصيته قوية. وصفي لي اياها. شوف، هو إنسان عبارة عن بركان غضب على هوسة وصياح، همين اكو هنيه. هو الرجل هذا اللي يتصرف بهاي الصفات انه يحسس المرأة انه انت بنتي واني اخاف عليك، انه انت حبيبتي واني ادللك، بس اني اكسر راسك من تغلطين، اعاقبك نفس ابوك او نفس، يعني هو هذا الشيء حلو.